معنا في الحادثه تليفون من الجزائر، من الاخ محمد راجع من الجزائر، هو من الجيزه. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. بداية برحب بأساتذتنا ودكاترتنا ومشايخنا الأفاضل، جزاكم الله عنا كل خير وبارك الله فيكم. شكرا جزيلا. وبسم الله الرحمن الرحيم. أذكر بقول الله عز وجل يعني واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الله. وحديث رسول صلى الله عليه وسلم مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كنفس الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو فداعى له سائر أعضائه بالسهر والحمى، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. وأنا كنت في الجزائر من يوم 30/9، وللأسف اضطررت يعني كنت أحب إن أنا أرجع على العيد يعني بصفة عادية للرؤية يعني الأهل وكده، ولكن الشركة اللي بعمل فيها وكذلك مجموعة كبيرة من الشركات فضلت إنزال المصريين في توقيت مبكر منعا لأي تطورات للأحداث. نعم. ولكن إحقاقا بالحق يعني. أيوه. أنا قعدت شهر ونص في الجزائر. كويس. وعشرت في شهر ونص مجموعة مختلفة من اللي عاملين معايا، ومثلا الناس اللي انا مستأجر منهم الشقة اللي كنت فيها، ومن احد الناس كان بيعلمني اللغة الفرنسية. فسبحان الله يعني صدق الواحد وجد كل خير من الناس دي. وجدت السيدة صاحب الشقة تعمل طعام وتجيبهولي. هي دكتورة في الجامعة سبحان الله، يعني جت لقيت الشقة هي وزوجها فيها حاجة بقت اقسم بالله تمسح الشقة بايديها، دكتورة في الجامعة. تقول لي نساعدك يعني مفيش اي مشكلة احنا اخوات. لدرجة يعني لما بدأت تباع الاحداث وجابت طعام قالت لي سامحني يعني قبل ما تاكل منه انا هاكل منه عشان تطمن. قلت لا يا اختي لا اله الا الله، والله ما نفكر بالطريقة دي ابدا يعني. يعني استاذ محمد، نعم، قبل الازمة كانت الامور عادية جدا وكان الناس متجاوبين وناس كرمة ومحترمين ولا الى ذلك. وقت الازمة بس هو اللي حصل بعض المناوشات اللي ربما تزول بزوال هذه الازمة ان شاء الله. دي حقيقة. وقت الازمة تغير تصرفات وسلوك بعض الناس، لكن في وقت الازمة يعني كان معايا واحد جزائري اقسم بالله قال لي انا هشتغل لك بودي جارد ما تقلقش، انا هبقى معاك في كل حته، خلي بس حد يتعرض لك. وواحد تاني قال لي يا سيدي احنا نجيب لك الطعام ما تنزلش عشان ما حدش يتعرض لك، ونوصلك المطار، ويتصلوا كل شويه بالتليفون عامل ايه الاخبار، في اي مشكله. مجموعة كبيرة يعني مش زي ما يصور هنا يا استاذ محمد من خلال الاعلام ان تحول الشعب الجزائري كله الى قتلة وسفاحين، ده بيصور لنا، لكن حضرتك بتقول ان ده عكس الواقع هناك خالص. والله افتراء، هذا ما شفته انا. وكمان وانا راجع في الطيارة كان جنبي مهندس يعمل في شركة مصرية من الشركات الكبيرة، ده كان بقاله سنين بقى. الإنسان عايز شكله وعاوز يسألك سؤال اللي هو متفاعل مع كلامك، لأن اللي أنت بتقول دلوقتي هو يمكن قالوا مع الدكتور عبد الرحمن والشيخ محمود قبل الهوا ان ليس هذا هو الشعب الجزائري، ان هذه الازمه بين فئه قليله من الشعبين، وان الشعب الجزائري كان طول عمره شعب مضياف وكريم. استاذ سعيد انت عاوز تقول له حاجه؟ لا انا عايز اقول له الف شكر والله، جزاك الله خير على اتصاله مبادئ وايجابي، اضاف معلومه. يعني اتصالك يا استاذ محمد هيغير كثير او الصورة الجزائرية اللي صورت خطأ امام كثير من الملايين المصرية والعربية والاسلامية في كل الارض. انا نقصد بالله هذا الواحد شافه، وكمان مش بس اللي انا شفته، انا سمعت بقى قصص كثيرة في الطيارة وفي المطار. المهندس اللي جنبي كان راجل مهندس اخ فاضل يكلمني طول الرحلة، يقول لي انا بقالي سنين اعمل هناك ما شفتش منهم بكل خير. اول ما نزلت واتعرفوا عليا بقى ياخدوني يوروني الاسواق اللي فيها السلع الكويسة والرخيصة، قال التعامل حتى والله مع البائعين يعني سماحة وكده يعني سهولة ويسر. طبعا لما ابتدت الاحداث تتطور بقوا برضه كل شوية حد يسأل عليا وحد يقول ما تقلقش واحنا معاك. فعلا وصلوني للمطار. لما نزلت وكنا في الباترول كنترول واقفين مع الناس في بعض المناطق اللي حدث فيها بعض المناوشات مع الشباب الجزائريين، والله الشباب المصريين هناك قال لي البيوت اللي حوالينا الامهات الجزائريات الكبار بقت تبكي وخايفين من شدة خوفهم على المصريين، بقوا يبكوا وجابوا لنا اعلام الجزائريه بعض الملابس واولادنا علشان ما فيش اي حد من الشباب الصغير. يعني انت تقول صوره زي ما سعد عايز يقول عكس اللي اتصور في الاعلام تماما. لا فعلا لذلك المصريين ولا واحد منهم لما كنا هناك ونسمع الفضائيات ونشوف نستعجب تكاد تجن، يا رب مش ده اللي انا شايفه، يا رب ازاي بس سبحان الله مش للدرجه دي. نعم في فئه وفعلا اعمارهم من الشباب تقول 16 17 سنه وانت طالع، نسبه منهم ده الكلام سمعته من جزائريين كتير، نسبه منهم من فئه مدمنه المخدرات اللي
هم متعصبين للكرة جدا واللي هم بيمثلوا فئة قليلة مشاغبة. نعم لا يمكن ان دول بيمثلوا 35 مليون كما قال اخ فاضل. هم كان عددهم كام في السودان؟ 15,000 نقول 20,000 20,000 الفئة المليونات المتهور العاطل عن العمل المتعاطي للمخدرات يمثل 35 مليون. انا اذكر ان انا قعدت يعني في بدايه ما رحت حوالي 3 اسابيع في فندق في منطقه اسمها البوشاوي، كنت انزل بفضل الله اصلي الفجر، الله اكبر المسجد يكاد يكون ممتلئ، وصلاه الجمعه الله اكبر. اتمنى والله ان احنا نصل لاكثر من كده ان شاء الله في مصر. شكرا يا محمد على هذه الملاحظه الايجابيه الجميله اللي وضحت لنا الحقيقه الصوره واللي اكدت كلام اخواننا الضيوف الكرام دكتور عبد الرحمن والاستاذ سعيد توفيق والشيخ محمود المصري على ان الوحده هي الابقى، وان الشعوب الاسلاميه اولى بها ان تتكاتف، وان هذه الحادثه ربما تعبر عن فكر قله قليله سواء مصريين او جزائريين. انا لو قلت السجون المصريه فيها كم الف هتلاقي فيها اكثر من 30,000 مثلا، فهل 30,000 مسجون في مصر هيخلي مصر كلها قتله ومصر كلها سفاحين؟ كذلك الحال بالنسبه للجزائر. شكرا استاذ محمد.